كلنا نعرف في فترة الحمل يجينا قلق ونبغى نطمن دايم على البيبي، فهذا أفضل حل ممكن يريحك، وبعد يناسب للي دايما عندها إجهاض متكرر. حلو إنها تطمن بين فترة وفترة، حجمه لطيف وخفيف وسهل الاستخدام. أنصح فيه كل وحدة حامل، من جد راح يفيدك، ويعتبر من أفضل الهدايا اللي ممكن تهدينها لأي وحدة حامل. أكثر شي يميزه إنه سهل الاستخدام بضغطة زر، وتقدرين تنقصين الصوت وترفعينه. الحين بوريكم كيف تقدرين تسمعين نبضات الجنين.